مالك الا الهبات. ايش؟ الهبات. والهبات هذه كم بدفع فيها؟ ما تدفع ولا ريال. ولا ريال. ما تتابع ترند انت؟ لا والله انا مشغول في الكافي لي كم شهر، تخبر شغلي فيه ورحت اجيب محصول. ارقص خذ قهوه مجاني. لا ولد ابوي كيف ارقص؟ رجال طول بعرض تقول يرقص. ما هو انت ترقص مزين رقصك انت. لا اللي يرقص الزبون. يرقص علشان كوب قهوه؟ اقلبها لك قاعه افراح. وش قلت اخلص؟ لا شوف غير الرقص، نبي الهبات هذه بس نبي غير عجبتك الهبات؟ يعني اذا ما فيها دفع ما يخالف. تبي شيء غير الرقص؟ ايه تم. ما شاء الله شوف الصف من الشارع. لو انت معطيني حلا مجاني إيه؟ خليتهم يرجعون سياراتهم زحمه. بيض الله وجهك. وجهك. عاد تدري من فتحنا الكافي ما جت هالزحمه ابد. لا وظف زياده ترى الاسبوع الجاي. إيه؟ ابى اخليهم يزحفون على ظهورهم. ما شاء الله اللهم زد وبارك.